السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام ومتابعين قناتنا على اليوتيوب، نشكركم على المشاهدة وحسن المتابعة. اليوم جبنا لكم واحد الهمزة دايزها الكلام، أرض فلاحية صالحة للزراعة وكذلك صالحة للبناء. هاد الأرض جات في طريق وريكا، بالضبط طريق الشيخ، على بعد 24 كيلومتر من مراكش، داخلة على ال piste ب 400 متر لل chantier الكبيرة. المساحة ديالها 1300 متر، مولاها طلب فيها 40 مليون. اللي بغاها يتصل بالرقم التالي: 06 71 38 63 64. المهم احنا دروكا غادي نخليكم مع الصور، بقاو معنا وتابعوا الصور ديالها. هادو هما الصور ديال الارض. اللي عجباتو ما ينساش يتصل بالرقم 06 71 38 63 64. والآن مشاهدينا الكرام ومتابعين قناتنا، من بعد ما شاهدتوا الصور ديال الأرض، ما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم وتشتركوا في القناة ولما like، وشكرا على المشاهدة.